اي انا قبل ما نكون joueur supporter نتمنى يرجع يوسف باش يعاوننا، وان شاء الله نتمنى له التوفيق في ال club تاعه، وعلى بالي بلي في مولوديه راح يرجع ال niveau تاعه ويرجعوا ان شاء الله ويقدموا الافضل المنتخب ان شاء الله. مازال ما خممتش، والله مازال ما خممتش pour le moment، mais اذا كتب المكتوب علاش لا ان شاء الله.